عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. هذه قالت لي بثينه نتحداك تجربي الترند تاع البودينغ. عليا حبيبتي، رحت شريت المستلزمات، ايا تبعوا. شريت المطلة هذا تاع الشيكولا، وشريت اوبتيلا، وشريت الشيكولا هذه، وشريت كونديا، وشريت و banane ومندرينه، هذه زدتهم من عندي، وشريت الياورت، شريت تاع الشيكولا وشريت تاع الكراميل. تبعوا ال moule هذا ما لقيتش قل منه، نديرو وخلاص، لا علينا. نجيبوا ال madeleine تاعنا كيما هكا ونحلوه. كملوا معايا. نجيبوا ال madeleine هذا ونربزوه كيما هكا بالفرشيطه. جيني قليل، ما نعرف كي عاد ال moule كبير، ما نعرف، مهم نربزوه كيما هكا. المرحلة الثانية نديرو كونديا choco، قولوا هي. نسقيوها مليح قبل مليح هكا. تبان تشهي ما نعرف. هكا نسقيوها مليح وما نشربوش. هكا بعد ما سقيناها قولوا هي نجيبوا الياغورت نتاعنا. انا نص راح نديرو نص كراميل ونص choco. هنا بعد ما درت لها الياغورت من هنا كراميل ومن هنا شيكولا، درك نديروا لها ال banane، نديروا نص نص. من هنا راح ذوبت شوية شيكولا فوق الفورنو، قولوا هي هاك، سيلتها غير شوية برك puisque بارد الحال دير، ونديروا لها هاك خطوط خطوط هاك. يا لكعتها الفوق منا بناقص، خرجت فيها العين. normal شيكولا بنينه. نزيدو نعمرو الشطح. شوف شهي. donc نجيبو الشيكولا هذه نزينوها بها الفوق، هذه نحطو نزينو هك. هذا ترارارا. واش رايكم البنات؟ ها مليحة؟ ها هي يا البنات، نص banane ونص مندرينه. نذوق الخلطة اللي درناها. بسم الله. يعطيني الصحة، بنينه تسخف. سيو طراش نتوما. ايا سلام، وزيدوا كتبوا لي في les commentaires واش تحبوني ندير.